السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ الحمد لله. اليوم رانا في احنا نقولها boiler room، رانا في مكان فيها deux chaudières كبار و les pompes يسخنوا building. جوسي، how many floors in؟ Four. Four. Bâtiment تاع 4 étages. No, with the basement five. 5, yeah. عندنا خمسة، 4 étages. لو يصور فيا جوزي from Portugal, he's Portuguese guy اللي راه يصور فيا، portugais، راه يخدم معايا اليوم. عندنا هاد la chaudière هادي اللي راكم تشوفوا فيها هنايا، la chaudière هادي تكسر واش نقول، الفرفاره، la ventouse تاعها. La ventouse تاعها هاي ليك شحال كبيره، تجي لهنايا. و هاد la ventouse هادي حنا رايحين نركبوها، شرينا الموتور تاعها جديد كيما راكم تشوفوه، ونا رايحين نركبوها كيما ال ventouse تاع chaudière صغيره، mais بصح هادي كبيره commerciale. Donc انا رايحين نفتحوا هذا كامل وندخلوا la ventouse، وان شاء الله انا رايحين نصوروا شويه شويه واش كاين ان شاء الله ونعلمكم. بارك الله فيكم. دوكا جوزي turn off. بارك الله فيكم دوكا ومن بعد نشوفكم. سلام، السلام عليكم ورحمه الله. Is it working? Yeah. Yeah, it's on. It's working, okay. صام نحينا ال brûleur تاعنا كيما قلت لكم، كان يعيطوا لي من الجزائر، قطعوا لنا الفيلم على كل حال شويه، بصح voilà راني نحي في ال couvert تاعي وين ندير الفرفاره كيما راكم تشوفوا هنا. لازم كيما ناسي ما نبحرش les boulons تاعي باش نعاود نردهم. Voilà، غير تكنيك صغيره باش ما نفسدوش كلش. انا نفتحو في هذا. Voilà، هذايا منحي déjà، وعندنا واحد اخر هنا صامت، هاي نحى كلش. راني نحيت، وهنا تجي فرفاره كيما راكم تشوفوا فيها. الفرفاره هنا ما كاش la ventouse، هنا نحط la ventouse. Donc كيما يقولوا انا راح نحطوا la ventouse، لازم نخدم بزوج يدين دوكا ويعاونني، وكي نبداو نحطوا la ventouse ان شاء الله رانا نديرو فيديو. اي السلام عليكم. السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ كيما قلنا في الفيديو راح نديرو la ventouse هادي. هنا نبداو نفتحو في la chaudière. We opening this، جوزي، نفتحو في la chaudière. لازم نتكلم انجليزيه معاه باش يفيلمي واش راني حابو يفيلمي. هذا ال boulon هذا نفتحوه كيما راكم تشوفوا، راني نفتح فيه. و la chaudière هاي ليك شحال كبيره. Can you show them the size of the boiler? La chaudière شحال كبيره هذه، قيس شغل طوموبيل باش تعرفوا. هذيك la chaudière حتى لهنايا. Voilà، ودوك bon نحينا ال boulon هذاك. كي نحينا ال boulon هذاك نجبدو هادي بالعقل. قبل ما نجبد هادي لازم نحي تانيك. جوزي، show them this. هادي يقولوا لها damper، هادي باش تفتح الهواء. لازم نفتحها هنا باش تخليني نجبد ال brûleur. راني فتحتها، نرد برك ال boulon وين كان باش ما يتبحرناش. I put the screw back ومن بعد نجبد ال brûleur تاعي. نجبد ال brûleur تاعي كيما راكم تشوفوا فيه، جبدتو ونقدر نديه للارض. نطلب من الجوز يجي help يعاوني. You come and help me. لا، leave it, leave it. You turn it off? No. No, okay, leave it like that. راه يعاونني. Let's take it. On your side, here. That's it. That's it. Voilà. Voilà. او هنايا نحينا ال brûleur تاعنا. السلام عليكم ورحمة الله. كيما نقولوا دوك، كيما شفنا دوك، هنا تجي la ventouse تاعي. On the cover, there as well. Yeah, you don't mind? No. Yeah, okay. هاو صاحبي البرتغي جوزي، هاو معايا يخدم. هاو ليك جوزي، say hello. Hello. Say السلام عليكم. السلام عليكم. Voilà voilà، او يخدم معايا او نحى كاع you took جوزي لي. نحى هاد ال controls هادو كاع باش باش تتشعل la chaudière. نحى لها بليك، نحى لها les vis من هنايا. Voilà، ويوريكم les vis. وهاي ليك الفرفاره وين تجي هنا الفرفاره. دوك حنا نديروها، نجيبو الموتور تاعنا، هاو الموتور تاعنا هنايا. Bon، الخدمة هذه لازم جوج عباد، ما تقدرش تكون عبد واحد. نحي الموتور هذا، نحي ال vis باش نخرج الفرفاره تاعي. يونا هاوليك، هاو نحى الفرفاره، نصورو. Voilà، هاو الموتور تاعي، très bien. دوك الموتور تاعي هدايا. What's up, Josie? Yeah, take it. Take the fan. Yeah, take the fan. نحي الفرفاره. دوك الموتور تاعي يجي لهنايا. دوك جوزي يجي يصور. جوزي، you wanna take the camera? جوزي، you wanna film me? Come this side, I think. Yeah, he's got a flash anyway. Voilà، هنايا الموتور هذا يجي له. Bon، الموتور هذا يجي هنايا، ها وين يجي، هاي بلاصتو هنا. Voilà، بلاصتو هنايا. وكي ندير بلاصتو هنا، عندي les écrous تاعي ندخلوهم هاد الجهه، ندخلوهم من هاد الجهه. You wanna push the bolts, please? Push the bolt. Voilà، هذا واحد. زوج. ثلاثة. وهذا الاخراني ان شاء الله ربي يوفقنا. Voilà، دوك نزيروهم كيما يقولوا، نزيروهم. ندوز انا هنايا. Voilà، voilà، الاخراني هذا هنايا. Is he not turning there? It's on. Voilà، زيرناهم. دوك الفرفاره هادي، هاد الفرفاره كيما ال fan كيما نقولوا la ventouse، تندار هنايا. عندها الاتجاه تاعها كيما تشوفوا، هاد الحديد هذا، وهنا عندها الفراغ هذا، نجيبوها هنا تندار هنا. بسم الله يا ربي. Voilà، هادي هي la ventouse، la ventouse.